boli jest moją serce uletają rywkami glatają swobodnie. السلام عليكم، مرحبا بكم مع اسماعيل قباش درس ولا موديول جديد كونسيرنون بروميير اني جيستيون اللي تيقراو الموديول ديال الماركتينغ. اليوم ان شاء الله في هذا لا فيديو نشوفوا البلان ديال الموديول ديال الماركتينغ، والفيديو الجاي نبداو لي شابيتر ديالنا. بالنسبه لهذا الموديول غنشوفوا فيه 11 شابيتر. دونك دابا بالنسبه للشابيتر الاول غنشوف فيه الماركتينغ اللي هو الديفينيسيون. غنشوفوا الديفينيسيون بلوتو ديال الماركتينغ، لي بوت ديال الماركتينغ والهيستوريك ديال الماركتينغ. غندوزو الشابيتر الثاني غنشوفوا اللي هو لو مارشي، غنشوف فيه ديفينيسيون ديال لا نوسيون دو مارشي، عاوتاني نشوفوا لي ديفيرونت ابروش دو لا نوسيون دو مارشي. ثالث حاجه نشوفوا لي ريلاسيون اونتر لي مارشي. اخر حاجه لونفيرونمون دو مارشي. بالنسبه للشابيتر الثالث غنشوف فيه لو كومبورتمون دان كونسوماتور ولا تنقولوا لو كومبورتمون داشا دان كونسوماتور. غنشوف فيه دو بارتي، لا بارتي الاولى اللي هما لي فاكتور اكسبليكاتيف دو كومبورتمون داشا اللي عندنا بزاف لي فاكتور. parmi هاد لي فاكتور عندنا كولتوريل، سوسيو، بيرسونيل، بسيكولوجيك. وبالنسبه لا بارتي الثانيه نشوفوا لو بروسيسوس داشا اللي نشوف فيه لي رول dans une situation d'achat، نشوف فيه les situations d'achat، ونشوفوا aussi les étapes de processus de la décision, de la prise de décision d'achat. دونك بالنسبه للماركتينغ هو واحد لونسومبل. في الشابيتر الاول غنشرحوا هذا، ولكن باش نفهموا اكثر ونمشيو مع لو بلان نفسر لكم شنو هو الماركتينغ. لو ماركتينغ هو واحد لونسومبل ديال واحد ديمارش pour atteindre واحد لوبجيكتيف. دونك هاد الديمارش اول حاجه تنبداو في هاد الديمارش هو واحد ليتود دو مارشي ولا تنقولوا ماركتينغ ايتود. ثاني حاجه في هاد الديمارش تندوزو للماركتينغ استراتيجي. اخر حاجه في الديمارش هي الاستراتيجي ولا بلوتو سمحوا لي الماركتينغ اوبيراسيونيل. دونك تنبداو الماركتينغ ايتود اللي تنديرو فيها ليتود مارشي، تندوزو للماركتينغ استراتيجي اللي غنشوف فيها ثلاث الحوايج: سيغمونطاسيون، سيبلاج، بوزيشنمون. اخر حاجه تندوزو للماركتينغ اوبيراسيونيل اللي فيها لي 4 بي. بالنسبه للماركتينغ ايتود كما تنشوفوا عندنا واحد شابيتر اللي سميتو ايتود دو مارشي. غنشوف فيه ديفينيسيون ديال ليتود دو مارشي، لانتيري ديال هاد ليتود، لي تيب ديتود كما تنشوف هنا عندي ايتود دوكيومونتير، كاليتاتيف ولا كونتيتاتيف. واخر بوين نشوفوا لي زيتاب ديتود دو مارشي. دابا ثاني ديمارش اللي قلت لكم هي الماركتينغ استراتيجي. اول حاجه تنبداو في الماركتينغ استراتيجي لا سيغمونطاسيون. دونك نشوفوا لي كريتير دو سيغمونطاسيون، عاوتاني لو شوا دي كريتير دو سيغمونطاسيون، لا ميز ان اوفر دو لا سيغمونطاسيون دو مارشي سيبل. وفي الاخير نشوفوا لي استراتيجي اللي تنديرهم على لي سيغمون ولا لي سيبل اللي درنا. بالنسبه للشابيتر اللي موراه ولا الفاز اللي موراه هي السيبلاج. دونك نشوفوا لي استراتيجي دو سيبلاج ولي كريتير دو شوا دون سيبل. اخر حاجه في الماركتينغ استراتيجي هو البوزيشنمون. دابا ندوزو اخر ديمارش اللي قلت لكم تنبداو بماركتينغ ايتود تندوزو الماركتينغ استراتيجي. اخر حاجه هي الماركتينغ اوبيراسيونيل اللي هي لي 4 بي. اول بوليتيك هي لا بوليتيك دو برودوي. غنشوف فيها دو بارتي كما تنشوف. غنشوف لا بارتي الاولى ليدونتيفيكاسيون دو برودوي اللي فيهم لا مارك، الكونديسيونمون، كيفاش ايدونتيفي ان برودوي باغ المارك، كونديسيونمون، لومبالاج، ليتيكيت والديزاين. وثاني بارتي نشوفوا فيها لاكسيون سور لو برودوي، يعني لو سيكل دو في دو برودوي، لي ميثود دو برولونجمون دو لا في دان برودوي، ونشوفوا لا جيستيون دو لا غام. بالنسبه للبوليتيك الثانيه اللي هو بوليتيك دو بري غنشوفوا لي استراتيجي دو بري اللي فيهم استراتيجي لوغ دو لونسمون دان برودوي. يعني باش نلونسي واحد البرودوي كاين دي استراتيجي اللي تنديرهم في الفاز ديال اللونسمون. موديفيكاسيون دو برودوي لوغ دو لا في دو برودوي، يعني اون فوا مثلا في اللونسمون تيدوز الكرواسونس، ماتوريتي، ديكلان. دونك هذا هو السيكل دو في دو برودوي. دونك نشوفوا الموديفيكاسيون دو بري ديال في هاد لي فاز هذا، ومن موراها نشوفوا استراتيجي دو بري ديفيرونسي. بالنسبه للبوليتيك الثانيه في لي 4 بي الثالثه بلوتو هي البوليتيك دو ديستريبيسيون. غنشوفو 3 بارتي، غنشوفو فيها استراتيجي دو ديستريبيسيون، عندنا ديستريبيسيون انتنسيف ولا سيليكتيف ولا اكسكلوسيف.
غنشوف البارتي تاني notion de circuit de distribution اللي فيها circuit de distribution ou le canal de distribution. واخر حاجه نشوفوا les critères de choix d'une stratégie de distribution. بالنسبه لاخر بوليتيك من لي 4 بي هو البوليتيك دو كومونيكاسيون. غنقسموها ثلاثه لي بارتي. كما تنشوف عندي لي زوبجيكتيف دو لا كومونيكاسيون، لي استراتيجي دو كومونيكاسيون اللي فيها استراتيجي بوش و استراتيجي بول. غنشوفوا لي مويان دو كومونيكاسيون اللي عندي بزاف لي مويان دو كومونيكاسيون اللي هما كيلكو سوا اور ميديا ولا في الميديا. اللي عندنا مثلا بروموسيون دي فونت، ميركاتيك ديريكت، ريلاسيون بوبليك و سبونسورينغ. هكا نكونو سالينا لا فيديو الاولى ديالنا بالنسبه للموديول ديال الماركتينغ اللي شفنا فيه لو بلان ديال الماركتينغ ديال الكور ديالنا كامل. ان شاء الله موعدنا في شابيتر ولا فيديو جديد اللي غنشوف فيه الشابيتر الاول اللي هو لو ماركتينغ. وشكرا.